يا حزركم نحن وين اليوم؟ لا لا لا، ما تحكي نحن وين. ليش؟ نحن رايحين على شوارع الشام القديمة. بس ليش ما نحكي نحن وين؟ لأنك حتشوق المغتربين إنه ينزلوا. لك والله العظيم سوريا مشتاقت له للمغتربين. خلينا نعمل الجولة ونورجيهم حارات الشام على طيب أصولها. مشوا معنا. شاركوا شباب. أول مكان وصلنا له اللي هو قهوة النوفرة. وهون أكثر مكان أنا بعشقه. ليش؟ شو هو المكان؟ هذا شارع الإميرية، شارع العشاق. حبيبتي شو عم تساوي؟ هي الشرقيات القديمة تبع ستي وستك. يا عيني عليكي. خلينا نشوفها. شوفي ها، تعي تفرجي. هي شرقيات جدي وجدك، ستي وستك. ها شوفي حبيبتي، هذا هو السيف الدمشقي اللي نحكي عليه، اللي عم يتصوروا عليه بساحة الأمويهات. طير الحرية الطاير من فوق الشام، نازل عبرد يلاقي رف الحمام، عجناحه لسوريا حامل سلام، ضوي يا شمس بلادي فوق القيام. طير الحرية الطاير من فوق الشام، نازل عبرد يلاقي.